الله تعالى وبركاته. اللي باقي ما تسجلش في لو اف بي بي تي، هاد الفيديو درتو على طريقه التسجيل في لو اف بي بي تي. الوغ الطريقه شنو هي؟ تدخل لو سيت ويب اللي هو هذا ofppt.ma. انsuite تمشي ديريكتومون عندك هنايا دونك كاينه او اف بي بي تي اوبجيكتيف، كاينه كابيتال اومان، ديريكتومون دونك عندك هنايا هادشي لي زانفورماسيون على لي فيليير لي كاينين. و انsuite هنا عندك اسباس ستاجير trouver une formation. alors هنايا عندك حتى غدير فورماسيون انيسيال، كنتي ستاجير دير هاديك كنتي دونك فورماسيون انيسيال. وهنا كاين لي فيليير اللي كاينين. الا كنتي انتريسي بشي فيليير تكتب مثلا هنايا نيفو دو فورماسيون، دونك كاين اللي غيدير تكنيسيان سبيسياليزي، كاين اللي غيدير تكنيسيان، كاين اللي عندو كاليفيكاسيون. و الوغ غندير تكنيسيان سبيسياليزي. و لو سيكتور مثلا انت باغي تكمل في ايرونوتيك، باغي تكمل في باتيمون، باغي دير فابريكاسيون ميكانيك، جيني الكتريك اكسيتيرا. دونك عندك هنايا لي دومين اللي كاينين. سي بون، دونك هنا عندك لي دومين و لي سيكتور. مثلا غنختار ليكزامبل، شوفوا هنايا واش كاينه. دونك فابريكاسيون ميكانيك، كونستركسيون اوديوفيزويل، ادمنستراسيون ميسي اوتوموبيل. دونك ديرو ايرونوتيك مثلا. دونك غدير فيلتري، هنا تيعطيك لي فورماسيون اللي كاينين اللي عندهم علاقه بالايرونوتيك و لايروبورتوير. كاين هنايا كاين ميكاترونيك. دونك لا ميم شوز لي زوتر سيكتور، تدير هنايا سيكتور و تتقلب على مثلا فابريكاسيون ميكانيك و غدير فيلتري. دونك ابري كاين فورماسيون تكنيسيان سبيسياليزي دو ميثود فابريكاسيون ميكانيك، تدخل هنايا و غتلقى لي زانفورماسيون عليها شنو هو هاد البروفيل ديال تكنيسيان سبيسياليزي او ميتيي دو فابريكاسيون. تلقى بروفيل دو فورماسيون، شنو من بعد شنو ممكن تخدم و فين كاين المدن اللي كاين فيهم. دونك غنمشيو لكازا، كاين هنايا كاين في انستيتيو سبيسياليزي تكنولوجي ابليكي جيني ميكانيك، وكاين فوالا وكاين في المحمديه. دونك نشوفوا عاوتاني لي زوتر فيل فين كاين. دونك كاين مكناس، ستات، كازابلانكا عاوتاني هو سيدي مومن. و تتقلب هنا في كازابلانكا بعض المرات ما تيكونش، خاصك تدخل هنا هاد النقاط وتشوف فين كاين لادريس ديالو. سي بون. دونك الوغ من بعد ما تشوف لانفورماسيون على الفورماسيون اللي بغيتي فين كاينه، تدير انسكريبسيون اون لين. الوغ لانسكريبسيون اون لين تعطيك هنايا واحد الفورمولير تتعمرو، تتعمر سي ان او المسار، لا دات دو نيسونس و ناسيوناليتي. ابري تدير ايتاب سويفونت و تتعمر لي زانفورماسيون اللي عندك. سي كلير. دونك انا ديجا هنايا عندي غندير كونيكتي باسكو ديجا دات اون انسكريبسيون. واللي عندو هنا سي تري امبورطون تقراو هاد لي زانفورماسيون. الوغ من بعد ما غتعمرو هادو غدير سويفون. بالنسبه لي انا ديجا دات انسكريبسيون غندير سو كونيكتي، يعني شي واحد اللي عندو البروفيل من العام اللي فات مثلا دار شي حاجه وباغي يدير السونطر العام، غيدير ديريكتومون سو كونيكتي. الوغ نكليكي على سو كونيكتي وغيعطيك هنايا ليدونتيفيون والمود دو باس و لونغ. الوغ نكملو فين غتدخل المود دو باس و ليدونتيفيون. هو راه غالبا تعطيك نفس تدخل تدير لي زانفورماسيون اللي عندك، وممكن دير النيميرو د لاكارت ديالك وتعاود ديرو في المود دو باس. ابري غتمشي بورتي كانديداتور وغدير مثلا
اون نوفيل انسكريبسيون الا كانت عندك جديده ولا كانت عندك ممكن تموديفيها. دونك ابخي هنايا عندك تعطيك لي زانفورماسيون اللي عندك هو قبل تعطيك لو شوا على حساب الباكالوريا. مثلا عندك سيانتيفيك، سيونس فيزيك شيمي، ولا اس في تي، ولا سيونس مات، ولا على حساب الباكالوريا تدير ريجيون. مثلا حنا غنديرو كازا. وانت قبل كنا ديجا قلبنا على سمية لانستيتو اللي قلتو فين وريتكم كيفاش تلقاو لي فورماسيون. راه كاين سمية لي زانستيتو اللي كاينين. مثلا عندك هذا ديال حي الحسني، عين الشق، كل واحد ديال انجينيرين دوطوموبيل، كاين ديال درب غلف. دونك عندك كاين ديال جيني ميكانيك، كاين ديال حي الحسني اكسيتيرا. دونك تتقلب على حسب لي سونتر، وكل سونتر عنده واحد الفورماسيون بالضبط. يعني ممكن شي سونتر يكون فيه الفورماسيون، سونتر اخر ما تكونش فيه. حتى احسن حاجه تقلب على السونتر اللي قريب ليك. دونك نشوفوا مثلا عين الشق. دونك غادي هنايا تعندك ديبلومونت، وهنا تعطيك تكنيسيان سبيسياليزي، وتعطيك لي شوا مثلا كوميرس. ثاني عندك جيستيون دونتربريز. ثالث مثلا ديريكسيون. هذا اكزامبل. ومن بعد تدير فاليدي لانسكريبسيون. تدير فاليدي لانسكريبسيون تعطيك هذاك لانسكريبسيون تتامبريميها. سينو تشوف مثلا دير جيني ميكانيك كازابلانكا، ديبلومون تكنيسيان سبيسياليزي. هنا تعطيك عندك électromécanique spécialisé bureau d'études, des méthodes de fabrication, transformation des matières composites. نديرو هادي. من بعد انت بيان سور لو شوا على حسب داكشي اللي بغيتي، اي فينالمون تدير عاوتاني فاليداسيون. دونك نفس القضيه. ومن بعد فين دير لانسكريبسيون تيبقى عندك هذيك الورقه تامبريميها، هو الدليل على انك درتي اون انسكريبسيون. المهم نتمنى هذا الفيديو كان بعجاله تشرح لكم فاسيلمون كيفاش ديروا لانسكريبسيون. ولا كان عندكم شي كيسيون مرحبا، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.